حنا المغاربة شعب بودينا، الريح اللي جاي يدينا. جالسين علينا كتقولوا حكيم زياش هو اللي تكلف بالعملية ديال هاد البنت، حكيم زياش هو اللي تكلف بهاد غيعالج هاد البنت، حكيم زياش. وذاك النهار كتقولوا هذاك حمزة الفيلالي مسكين ملي كان مشدود في الحبس على شي 40 مليون ما عرف شنو، راه بونو خلص لي 40 مليون، بونو عطاه 40 مليون، وسرحتوا عباد الله. مالكم يا صاحبي، مالكم يا المغاربة على الاشاعات؟ ودابا اللي تكلف بالعملية ديال هاد البنت سلمى الله يشافيها هو الملك ديال المغرب، الملك ديالنا الله يكثر خيره، هو اللي تكلف لها بالعلاج كامل بالمصاريف ديالها. وراه ما كاينش غير سلمى وحده في هذا المغرب، راه كاين الالاف ديال سلمى، الاف من سلمات اللي صوتهم ما واصلش. غير هادي ربي بغى ان صوتها يوصل للملك، فراه كاين الاف ديال السلمات اللي كنتمنى حتى ما صوتهم يوصل، اللي حتى ما الظروف ديالهم صعبة وبغاو انهم يتعالجوا ويداو ولكن صوتهم ما واصلش. كاين بزاف وكاين اللي كاتمينها. فكنتمنى الشفاء لكاع مرضى المسلمين، وهاد البنت سلمى الله يشافيها وان شاء الله ترجع القراية ديالها وتكمل قرايتها بحالها بحال كاع الشابات اللي في l'âge ديالها. وتحياتي، ما تبقاوش تسرحوا بنادم بزاف.